مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بيكم فقرة جديدة من برنامج روشيتا. مشكلة السعال والإرهاق اللي بيكون ناتج عنده. النهاردة معانا بنتا ماكس القوة الخماسية للقضاء على الكحة والسعال، حيث يعد السعال وسيلة الجسم لإزالة وإخراج الأجسام الغريبة أو اللعاب المخاط من الرئتين والشعب الهوائية. ويعد بنتا ماكس أحد الأدوية المميزة للتخلص من السعال بجميع أنواعه. النهاردة لو جاي أتكلم عن كيف يحدث السعال وإيه بيحصل عندما يشعر الشخص بالكحة. تقوم الأقطاب الحسية اللي بتكون موجودة في مجاري التنفس بإرسال محفز للمخ عند وجود جسم غريب أو وجود التهاب، وهذا يؤدي الى الكحه او السعال كرد فعل. طب جينا النهارده نتكلم عن انواع السعال. السعال قد يكون سعال جاف او سعال طبعا منتح بكحه مصحوب بالبلغم، حيث تكون هناك افرازات تخرج عند السعال، او احيانا بيسبب التعرض لاحد مسببات الحساسيه او التدخين. السعال بحد ذاته او يعد هو عرض وليس مرضا، ومن ابرز اسباب السعال مع البلغم، يعني لو جينا في سعال مع بلغم بيكون عندي عدوى بكتيريه. لو حدث سعال مع بلغم بتكون عدوى بكتيريه في الرئتين او مجاري التنفس المتصلبه او المتصله بالرئتين، وممكن تكون الامراض الفيروسيه او العدوى الفيروسيه مثل نزلات البرد او الانفلونزا سواء صيفا او شتاء. كمان مسببات الحساسيه مثل تغير الفصول والرياح الخماسين وحبوب اللقاح والدخان والتراب واختلاف درجات الحراره، كلها بتؤدي الى حساسيه. كمان امراض الرئه المزمنه مثل الازمه الصدريه او الانسداد الرئوي المزمن، كمان الارتداد المعوي المريئي اللي بيسبب احماض، حيث يسبب احماض المعده المرتده الى المريء حصول السعال او بسبب السعال، وغالبا في ساعات الليل. كمان التدخين يسبب السعال المزمن والمليغ واللي بيكون مليان بالمخاط. ومن المضاعفات الاكثر شيوعا اعزائي ومشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه للاصابه بالسعال الام في الصدر وكمان البطن وارهاق واضطراب النوم وعدم القدره على التحكم في التبول. كمان النهارده جبنا لكم بنتا ماكس القوة الخماسية أبو 16 جنيه للقضاء على الكحة بجميع أنواعها. بنتا ماكس شراب لعلاج الكحة بيتكون من مستخلص 5 نباتات طبية آمنة مع كل المراحل العمرية ومختلف أنواع المرضى مثل الضغط والسكر. وبنتا ماكس خالي تماما من الكحول والسكر، ويتميز بطعمه الجذاب أو الحلو وجرعته السهلة وسعره كمان المناسب جدا مهما كان نوع الكحة أو سببها. بنتا ماكس هيريحك من الكحة لأنه ما فيش مش مجرد دواء كحة، فهو بيحتوي على يعني مواد طبيعية كمان، وبيعمل على تقليل المخاط اللي بيكون موجود في الجهاز التنفسي. كمان بيعمل على إذابة المخاط اللي موجود وتسهيل طرده وتنظيم حركة الأهداب. كمان له تأثير مضاد للالتهاب، بيساعد على علاج صعوبة التنفس. كمان بيكون أو بيعمل على تكوين طبقة مبطنة على الجهاز التنفسي لحمايته من العدوى ومسببات الحساسية. كمان عندي بنتا ماكس يعني المكونات الخماسية الأولكي تيوس والزعتر من المكونات الأساسية لبنتا ماكس، ويتميزوا بفعالية قوية لعلاج الكحة وكمان بيحمي من الميكروبات. بنتا ماكس أحد الأدوية الآمنة والفعالة اللي بيكون له رونق خاص. النهاردة بنتا ماكس المكونات الطبيعية شراب خالي من السكر والكحول، رخيص سعره تمام. القوة الخماسية لعلاج كل أنواع الكحة لدى الأطفال والكبار، أطفال من سن 3 أو 4 سنوات. لكن مهم جدا على قناة شمس العالم الذهبية استشير الطبيب أو الصيدلي. كنا في رحلة مع القوة الخماسية. بنتا ماكس آمن وفعال. تابعونا في برنامج روشيتا الحياة أفضل.